رمضان هل علينا بخير ويطل علينا. سيد الدار دور يدك في مكتوبك وباللي تقدر اكرم ناسك، وانت يلي لا تنسى دور في كوجيتك ودفي تركدها بريحة الشربة اللي تفوح وترد فينا الروح. والخيرات السبعة من مالح الحلو، البنية تعاون وتصول وتجول، والخو يقضي البرة والداخل، والعروسة الجديدة مزينة دويرتها بمعن زهازها وتزين وتحط، وعروسها يصلي على النبي، والليل يزهى بالجوامع والتراويح وذكر ربي والنبي، ودعوة خير من عندي ومن عندك، وربي يتقبل منا ومنكم. ومحلى سيدي رمضان يا سيدي ويا لله، حافظوا على قواعدنا الجميلة ومحلى لمتنا ولمتكم، وربي يبقي ستروا علينا. وتوا ما بقى لي كان نقولكم رمضان مبروك عليكم وعلى أمة محمد عليه الصلاة والسلام.